السلام الاخوان، واليوم ان شاء الله ال vlog الثاني. اليوم ان شاء الله غادي نمشي لواحد البحر اللي قريب من الدار هنا. صراحة الاخوان، الجو مشمس شويه، ولكن الجو بارد، حلوة حلوة حلوه. اوه، منظر واعر. الجو بارد ولكن الشميشه يا سلام ديال العوم. انا الجو هذا غنمشيو دابا نعومو. وقبل الاخوان غادي نمشي نفطر واحد الفطور متواضع ان شاء الله، وديك الساعة نمشيو. واول حاجة غادي نبدا فطوري بهذا الفطور المتواضع المتكامل. انا على ايو تاني وجيلي. فين غادا اخي ايو؟ البحر. فاش وجدنا كلشي ودابا غادي نتحركوا، ودابا غادي نهبط باش نشدوا الطريق ان شاء الله. تحديت انا ويونس نشوفوا شكون غيسبق. انا غنهبط في ال ascenseur وهو غيهبط على رجليه، وحيت هو جرى ولكن سبقني. عاد خرجت من الدار ودابا غادي نتحرك. كيف ما كتشوفوا البحر كيبان غير من حدا الدار، الديور بقاو اللور وانا غادي مكمل الطريق، ويونس حتى هو غادي معانا. وهذه طريق l'autoroute، وهاد الطريق هذه كديك لاي حي، وتحياتي لاي واحد كيتبعني. ضربنا شوية ديال الطريق وخرجنا في هاد الطريق اللي زوينة بزاف ونقيه، ومعايا حتى ايوب اللي غادي معانا. وهنايا كنكونوا وصلنا للبحر، وكان واحد الجو اللي زوين بزاف. ولقيت مع جينا مع ديك 12، كان البحر خاوي والبحر كان هايج. الاجواء زوينة بزاف في مدينة كازا، والبحر ما فيهش الثقة، كنعوم غير على برا. وعومه واش من عومه. ايوب حتى هو عاجبو الحال وكيلعب في الرملة وكيلعب بالكرة وكيعوم. من بعد فاش عمت وانا نقصر واحد الماتش خفيف في الرملة. ودابا جا وقيت الغدا وغادي نقصي واحد الساندويتش خفيف. من بعد قلت اجي ندفن يونس في الرملة، تبرونزينا مزيان. ومن بعد جلست تنتامل في البحر. الاجواء كانت زوينة اليوم، ودوزت واحد النهار اللي زوين بزاف في هذا البحر. ونتلاقاو في شي فيديو جديد. هنا كيكون سالا ال vlog ديال اليوم. تهلاو.